اخواتي وحبايبي اللي منورين قلبي دايما، يا رب خليكم ليا وما تحرمنيش منكم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنعمل طريقه عمل الليمون المعصفر بطريقه حلوه وسهله وعلى قد ايدينا، احسن ما بنشتريه غالي من بره. لا، نعمله حاجه في قلب بيتنا. طبعا ده موسم الليمون مش غالي، الكيلو ب5 جنيه، ممكن تجيبوه كيلو وربع ب5 على حسب البياع ما بيبيعه. كل ما عملنا الحاجة في قلب البيت انضف واحلى. دولت 2 كيلو من الليمون. ممكن تجيبي ليمون اصفر، بس الليمون الاخضر ده احلى. هنا كده ميه على النار بتغلي، هبتدي اصفر الليمون. هنسيبه ياخد غلوتين على النار، ما نتكاش عليه في السوا قوي. الليمون عمال بيغلي ازاي، مش قادره اوصف لكم الريحه بتاعه الليمون جميله. طبعا الليمون مطلع الريحه بتاعته حلوه قوي مع الميه. كده خلاص حبايبي، طفينا على الليمون. معانا هنا ميه نظيفه من الحنفيه، هنحطه في ميه عاديه كده. بعد ما حطيناه في ميه عاديه هنغير عليه لمده 3 ايام، الصبح وبالليل. هنحط ميه نظيفه عشان ينزل المراره بتاعته. اهم حاجه الميه بتاعت الليمون دي اوعوا يا جماعه ترموها. كل ست بيت شاطره اغسلي بها المواعين. حطي وانت بتعملي البريل، حطي شويه مع البريل، هتديكي ريحه الليمون الجميله الحلوه دي وانت بتغسلي تصبين المواعين. سيبها تبرد وعباها في جزازه وخدي منها. ده الليمون اهو بعد ما غيرت عليه 3 ايام الميه عشان ينزل المراره بتاعته. هنبتدي بقى نعمل الخلطه الحشوه بتاعته كده من عند اي عطار. الخلطه بتاعت الليمون هيديكوا عصفر وماء وعليه شطه وحبه البركه، هيديكي توابل كلها مشكله. هنحط ملح وهنحط فصين توم كمان مبشورين عشان نبتدي نشجج الليمون 4/4 عشان نحشي بيه. نحشي الخلطه دي كلها في قلب الليمون كده. بعد ما حطينا التوم ده بيدي للليمون طعم. هنبتدي كده نحشي بقى الليمون كده. بعد ما فتحنا الليمونه 4/4 بنبتدي نحشيها. هخلص الكميه كلها واردلكوا تاني. كده خلصنا كميه الليمون كلها. هنبتدي نعبيه ببرطمان. كده بعد ما عبينا برطمان الليمون كله، معانا دي ميه ودي شطه، هريسه شطه، ملح، معلقه من هريسه الشطه برضو بتديها طعم. كده خلاص غطيت عليه وقفلته كويس. بعد اسبوع تفتحوا وتاكلوا منه. جربوا وقولوا لي ايه رايكم. ولو الوصفه بتاعتي عجبتكم ما تنسونوش في لايك وشير، فعلوا الجرس. ولو اول مره تشوفوا القناه بتاعتي يا ريت كومنت منكم حلو، اشتراك حلو، كل كلامكم الحلوه ليا دايما. جربوا وقولوا لي ايه رايكم. مع السلامه.